السلام عليكم، أهلا بيكم. معاكم كريم. في البداية بتمنى لكم يوم سعيد. مكان نائي بعيد عن عيون البشر، كل بيخاف ويترعب منه بسبب الاختفاءات الكتيرة اللي حصلت فيه. وقصتنا بتبدأ بكلير وداني، أصدقاء الطفولة اللي محتاجين حاجات حلوة بس معهمش فلوس. بالتالي بتيجي فكرة لكلير إن داني يدخل يشتت البقال ويقول له الحقني أنا مش لاقي بابا، عشان تدخل كلير وتسرق بعض الحاجات الحلوة. وبسرعة بتخرج أثناء مسبون داخل وبتجري تستخبى، وبتسمع صوت مرعب جاية من عند القمامة، بس بتسمع صوت جرس الباب بتاع البقال، لكن داني ما خرجش. بالتالي بترجع بسرعة للبقال ومش بتلاقي حد، وبيظهر البقال فجأة وبتسأله على الواد، لكنه بيقول لها ان هو ابوه خده. ازاي ابوه ما يعرفش ان هو هنا اصلا؟ وبتخرج بسرعة تبص مش عارفة تعمل ايه، وبيتم اختطاف داني من غير اي اثر. بس الموضوع كان منتشر وفيه 5 حوادث تانية، حوادث اختطاف مؤكدة، والكل كان مرعوب على عياله. وبتتحرك الشرطة فعلا وتقبض على الجاني ويتحكم عليه بالمؤبد 25 سنة. لكن بعد 25 سنة بيل أبو داني بيقابل كلير، لأن خلاص القاتل هيخرج وهو مش هيقدر يسمح بده. لو يقدر بس يلاقي جثة ابنه ساعتها هيتحكم على القاتل تاني وهيفضل في السجن، لأن هو ما اعترفش أصلا بالجرائم اللي ارتكبها ولا قال للشرطة هو خبى الأطفال فين. لكن بيل متأكد إن جثة تاني في المستنقع مع كل الأطفال اللي خطفهم وقتلهم. وبيل محتاج مساعدة كلير لأن عندها بودكاست وعايزها تكون معاه وتنقل الحقيقة بنفسها، لكن متابعينها قليلين أصلا، وأيا كان اللي هتقوله محدش هيسمع. لكنه بيقدر يقنعها إنها تيجي معاه عشان الإعلام ما يبوظش أو يدلس أي حاجة تظهر قدامهم. وبتروح معاه وبيعرفها على ليز الجوالة اللي هتساعده في البحث وتحافظ على سلامته، لأن المنطقة اللي هيروحوها مش آمنة إطلاقا. لكن كلير بتقرر ما تروحش معاهم وتسمع فيديوهات عن الحوادث، وبتسمع المحقق ثرونلي اللي كان ضمن طاقم التحقيقات وبعض أهل المنطقة، وبتعرف قد إيه الرعب كان منتشر. بس أثناء ما بيل ولاز بيدوروا بتروح كلير للمحقق عشان تسأله عن الأماكن اللي دوروا فيها، وبتوريله خريطة للمكان اللي بيدور فيه بيل. بس الخريطة كلها ما يعرفش عنها المحقق أي حاجة، لأن كلير فاهمة غلط. الخريطة دي مش خريطة المستنقع، المستنقع أكبر من كده بكتير. المستنقع لوحده يعمل 6 خرايط. الله، أمال بيل بيدور هناك بالتحديد إزاي؟ ولما بترجع للبيت بتلاحظ وجود شخص ما مع بيل مع بندول بيشير لمكان محدد على الخريطة. ولما بتدخل عليهم بيعرفها عليه ويقول لها ده أليكس من غير ما يشرح هما بيعملوا ايه بالضبط. لكن بتقرر كلير تروح معاهم للمنطقة اللي شاور عليها البندول، وبتركب الكاميرا بتاعتها على صدرها عشان توثق اللي بيحصل. لكن بتحذرهم لازم من الضباب وانهم لازم يكونوا شايفين بعض طول الوقت عشان محدش يتوه. وبتلاحظ كلير وجود خروفة بتبص عليهم ومتابعاهم، وبتلاقي الخروفة بقت خروفتين. واثناء ما هما ماشيين في حاجة بتشد انتباه كلير وبتشرد منهم، وتروح ورا الحاجة دي وبتشوف طفل صغير بيختفي بسرعة، وتلاقي جسم الطفلة وتروح علشان تمسكها، لكن بيل بيظهر ويحذرها وتلمسيها دي دليل. بس فجأة حاجة حصلت في كلير، بدأ المكان يأثر فيها جامد ولازم تروح حالا. والخروفات بدأت تزيد حواليهم، ومش بترجع كلير لعقلها إلا لما بعدت عن العشب بتاع المستنقع. وبيروح بيل بالدليل على الشرطة، لكنه مش كافي عشان يتهموا الجانب تهمة جديدة. بالتالي بيل بيقرر يصارح كلير باللي بيعمله أليكس ويستدعيه للبيت، لأن أليكس عنده قدرة روحانية خارقة، بيقدر يحدد مكان الشخص لما يمسك حاجة من متعلقاته. بالتالي كان ماسك لعبة داني في إيده، لكن ده دلهم على حاجة لطفل تاني غير داني. مش دايما الحاجات دي بتكون ناجحة. فبيقول له بيل احنا محتاجين مساعدتها هي، لكن كلير مش فاهمة انتوا بتتكلموا عن مين. وبتظهر إلينور بنت أليكس على عكس رغبة أبوها، بس قدراتها الروحانية الخارقة أكبر بكتير من أبوها، عشان كده طلب بيل حضورها، وهي بتحاول تقنع أبوها لأنها سبق وحاولت واتأذت جامد لأنها كانت لسه صغيرة. وبيديها بيل لعبة داني لكنها عايزة تجرب حاجة مختلفة، وبتحاول كلير تقعد جنبها لكنها بتقول لها لا علشان توماس بيتقمص. وبتلمس حاجة من المتعلقات وبتفتح بوابة للعالم الروحاني، والبندول بيتحرك ببطء ناحية الموقع، وبسرعة بيعلم عليه بيل. بس المنطقة واسعة جدا على الخريطة علشان يدوروا فيها، ممكن يقعدوا شهر كامل. بالتالي بتقرر تروح معاهم رغم رفض أبوها ورفض بيل نفسه. بس هي مش قلقانة لأن بيل وأبوها هيحموها، وفعلا بيتحركوا معاهم. بس بتشعر بشعور غريب جدا من المستنقع، بس بتكمل anyway. وبيعدوا على حجارة عليها رمز 5 دواير، وبيتحركوا وسط الضباب. بس فجأة بتحس إلينور إن هما وصلوا للمكان المقصود، وبتحس بوجود طفلة مستخبية، وبتحاول تطمنها ما تقلقيش يا حبيبتي احنا معاكي، احنا هنا علشان نساعدك ونرجعك لبيتك، انت مش عايزة تشوفي بابا وماما. لكنها نسيت كل حاجة، نسيت أبوها وأمها، مش فاكرة غير الظلام. وتلاقي إلينور وريني المكان اللي انت مستخبية فيه. وفجأة الضباب
الرعب بيزيد وبتحس كلير ان في حد وراهم. بتطلع إلينور تجري وكلهم بيجروا وراها، وفجأة بتتزحلق وتقع وتصرخ وبيلاقوها وقعت في حفرة، وأليكس بيجري عليها ويحاول يطلعها من العالم الروحاني ويقفل الباب بالأرقام اللي متفق عليها مع بنته، لكنها بتتلبس وعلى رقم واحد بس، 5 5 5. أما بيل مش مهتم أصلا بالبت وبيحفر مكان ما وقعت يمكن يلاقي ابنه، لكن فجأة جدران الحفرة بتتهد وبيظهر حاجة بتدب فيهم الرعب. جثة بنت صغيرة في الطينة في جدران الحفرة سليمة تماما، ودي كانت كفيلة ان الشرطة تفتح القضية تاني علشان جاني يتحبس تاني. وبعد 4 أسابيع جاني اعترف وقرر يوريهم اماكن كل الجثث اللي خباها في المستنقع، بس بيل متأكد ان القاتل بيخدع الشرطة ومش هيوريهم حاجة فعلا وبيتلعب بيهم. وبتكلم كلير إلينور لان بيل هيفضل يدور لحد ما يلاقي جثة ابنه، وكلير حاسة ان مش من الصح انها تسيبه وترجع لبيتها. بالتالي إلينور بتقول لها في حاجة اقدر اعملها، وبتجمعهم وتحكي لهم عن توماس الروح اللي معاها وبتحميها من عالم الروحاني، لانها بمجرد ما بتفتح البوابة كل الاصوات بتاعت كل الارواح بتقعد تنادي عليها وتنجذب ليها، ولازم بمجرد ما تفتح البوابة تقفلها على طول. لكنها المرة دي هتعمل حاجة مختلفة هتخلي توماس يتكلم من خلالها، جايز يساعدهم في فهم اللي بيحصل. وبيحذرهم أليكس من انهم يبصوا في عينيه، وفعلا بيلبسها توماس ويقوم يقف ويقعد على كرسي. وبيسألوا أليكس تعرف ايه عن الاطفال اللي اختفى؟ مش سامع ايه بالظبط؟ أصوات كتيرة، أصوات المستنقع. يعني ايه؟ الصمت التام، ظلام قديم جدا. وداني فين؟ داني في مكان في الصلاة. طيب على الأقل فاكرني، فاكر أمه. بيحلم في الظلام. لكن بيل بيغضب ويبص لتوماس، بالتالي بيرجع لكرسي إلينور وبيسأله فين ابني؟ وفجأة المية بتنتشر في الخريطة وبيتحرك البندول زي التعبان وبيفضل يعدي بين الخرايط لحد ما بيوصل لنقطة محددة ويلف حواليها زي الترنجيلة. وبيعلم بيل بسرعة على المكان ويقول لهم لقيت مكان ابني، وبيتحركوا فعلا للمكان لحد ما بيوصلوا لتمثال عجيب عليه نفس العلامة بتاعت الحجارة، 5 دواير. الحجارة دي عمرها على الأقل 5000 سنة، وشكل الحجارة أصلا عبارة عن وحش مشوه. بس بيقرر بيل ان هم يمشوا لحد ما يوصلوا، بس الدنيا بتمطر ولازم يخيموا. وإلينور بتقول لابوها انا حاسه ان المستنقع جابنا هنا قصد. ولما الدنيا بتليل بيخرج بيل من الخيمه عشان يعمل زي الناس، بس بتروح معاه ليز. لكن بيل بيشوف طفل ويطلع يجري وراه رغم ان ليز بتترجاه ان هو يرجع، وبيفضل يشتته لحد ما بيقع في طينه وكانها رمال متحركه بتسحبه لتحت. بس بتلحق بيه ليز وتخرجه ويقول لها انا شفته. لكن ليز مش شايفه حاجه اصلا، وبتقول له يلا نرجع. بس وهم راجعين بيحسوا ان هم تايهين بسبب الضباب. وبيخرج أليكس من الخيمه برضه عشان يعمل زي الناس، بس فجاه بتسمع كلير صوت جرس باب المحل اللي اتخطف منه داني، وبتقرب من سوستة الخيمه. بس بيدخل أليكس بسرعه، يا لهوي الحقوني توماس اختفى وسابني في كيان ما في الخيمه، ساعدني يا بابا. بس بابا في حاجه غلط، وظف ده مش ابوها. وبتصرخ إلينور وبيسمع بيل ولسه صرختها ويجروا ناحيتها، وكأن الخيمه على ارض متحركه عملاقه. وكلير بتسأل انت مش بتساعدها ليه؟ وبتبدأ تروح منهم إلينور وعلى رقم 1 5 5. وبتحاول ليز تطلب النجدة، لكن اللي بيكلمها بيقول لها مفيش نجدة. وبتسأله انت مين؟ لكن الأصوات بتتغير ويقول لها مفيش نجدة من اللي جاي، والإشارة أصلا مفقودة من اللاسلكي. وبتبدأ الأرواح تستحوذ على إلينور وبيسمعوا أصوات أطفال ومنهم صوت تاني، وبترجع إلينور لورا والأرواح بتتمكن منها تماما. وسط ما ابوها قاعد جاست تشيلين كده ما بيعملش حاجه، والارض بتترفع بالخيمه وبيهم، والدم بيخرج من عين إلينور وبتبدا تطلع اصوات وحوش بتخليهم كلهم يطلعوا يجروا من الخيمه وسابوا البت المسكينه. بس بتسمع كلير صرخه البت وترجع لها بسرعه، لكن لما بيرجعوا مش بيلاقوا أليكس، وبيلاقوا إلينور مغمى عليها. وبيخرجوا يدوروا على أليكس، لكن بيكتشفوا ان هو مرجعش للخيمه اصلا، يعني اللي جوه ده ما كانش هو، بس لازم يرجعوا لإلينور حالا. وهوب بيلاقوا خروفه، بس لا مش خروفه واحده، دي خروفات كتير من غير عيون. لكنهم بيرجعوا للخيمة وبيعيط أليكس على بنته اللي مش عارفين حصل لها ايه بالظبط. وفي الصباح بتطلب ليز النكتة، لكن بتكتشف ان فجأة ظهر زهور قديمة حوالين الخيمة، وبتيجي المروحية وتنقل إلينور للمستشفى وبيرجعوا للبيت. بس ليز خلاص اكتفت ومش هتقرب تاني من المستنقع. ولما بتدخل كلير البيت بيجي لها تليفون من المحقق ان القاتل هرب من الشرطة، ورغم كل اللي حصل بيل مصمم ان هو يرجع للمستنقع. بس كلير خلاص اكتفت وهترجع لبيتها وحياتها، وبتلم شنطتها وتخرج من البيت.
لكنها بتفقد الوعي، وفجأة بتلاقي نفسها في العربية وبينزلوا وبيل بيهددها بالبندقية ويجرجرها لنفس المكان، وبيوصلوا للصخر اللي شكلها عجيب، وبتظهر خروفة وتجري ناحيتها لحد ما بتخبط راسها في الصخرة وتقعد تخبط لحد ما بتكسر رقبتها. وبيقول لها بيل ان المستنقع موجود من آلاف السنين وبيحجز الجثث وبيفضل محتفظ بيها لان الجثث دي كانت اضحيات ليه، وكان عايزك انت من الاول مش داني. انت سمعتيه في الخيمة بس هي ما سمعتش حاجة اصلا. انت بتعمل ايه فوق يا بيل؟ الاصوات طلبت مني ان انا اجيبك هنا مقابل ان هو يرجع لي تاني. ولما بيوصلوا للمكان بيشوف بيل شخص ما وبيضرب على النار ويطلع يجري وراه، وبتجري كلير بسرعة عشان تهرب لكنها بتقع في طينة الرمال المتحركة وبتحاول تطلع لكن بلا جدوى. وبيرجع لها بيل ويقول لها فهمتي دلوقتي؟ وبيطلع من المستنقع جثث اشبه بجثث الاطفال بتقرب منها وتسحبها لتحت، وبيظهر داني وياخدوا بيل في حضنه وبينتهي الفيلم. يا ريت اعرف وجهة نظركم عن الفيلم ده في التعليقات لان الاحداث بتاعته كتيرة جدا وفي حاجات كتيرة مش مفهومة. طبعا مفهومي انا للفيلم ان المستنقع ده بيستنسخ الناس زي ما استنسخ أليكس ابو إلينور. بيطلع المستنسخين دول يخطفوا اطفال ويرجعوهم للمستنقع، والجاني ده اساسا مش انسان طبيعي، ده مستنسخ من المستنقع نفسه، او ممكن يكون انسان بس المستنقع استحوذ عليه بشكل ما وخلاه يخطف الاطفال. وفي النهاية مستحيل يكون داني ده هو ابن بيل الحقيقي لان فات 25 سنة، معقولة الطفل ما كبرش لكن هو رجع بنفس الشكل القديم اللي هو دخل بيه المستنقع. لو عجبكم الفيديو ده بقى ما تنسوش تدوسوا لايك وشير الفيديو عشان نقدر نوصل لعدد اكبر من الناس. ولو عجبكم المحتوى بتاعي ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان ما يفوتكوش اي فيديو. ولو بتتابعوني على الفيسبوك اعملوا لايك وفولو للصفحه وادعوا لاهلنا في غزه، عسى ان تكون ساعه استجابه. بس ما تخلوش اي فيلم او اي فيديو يليكم عن الصلاه وعباده ربنا. خلاص كده الفيديو خلص، اشوفكم فيديو جاي. سلام عليكم.